لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام. سبحان الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. سبحان الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام
لتدخلن المسجد الحرام إن لقد صدق إن شاء هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق
والذين معه والذين معه رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. محمد